أيها المؤمنون إخوة والزملاء، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أيها الإخوة، إن من أهم أموركم وأحوجها إليكم التركيز في هذا الأمر. إننا رأينا أقواما مع مرور الزمان قد تطوروا في معاشهم واقتصادهم، وما تطوروا إلا إذا اهتموا بتحسين أخلاقهم وباعتناء بالغ في خلق أبنائهم. ومن المعلوم إذا اهتم قوم بالأخلاق تطوروا في كل مجال من مجالات الحياة، سواء كان في معاشهم واقتصادهم أو في أمور سياستهم أو في أمور مجتمعهم وتجارتهم، في كل مجال. ولكن اليوم نحن مسلمون قولا دون العمل، ولم نبال بالأخلاق وحدودها وأعرضنا عنها. ولو ذهبتم إلى أي محكمة من محكمة الحكومية أو الشخصية لا تجدون شخصا يأمن عليه الفساد في أخلاقه إلا من رحم ربي، ولا تجدون فيها عدلا ولا مواساة، بل تعامل معاملة الغبن والغدر. وأما الرشوة فالناس يستحقونها حق الأساس ويأخذونها أي استحياء، ولا يخافون يوم الحساب، ولا يخافون من عذاب النار، ولا يخافون من مقام ربه يوم القيامة. وقال الله تعالى في القرآن المجيد: وأما من خاف مقام ربه ونهى النفس عن الهوى فإن الجنة هي المأوى. وأما الكذب فهو أساسهم في البيع والشراء كما ترى. فها أنا أسألكم: أي قوم تطوروا بمعاشهم بغير الأخلاق؟ أي قوم واحد؟ هاتوا من التاريخ قوم واحد تطوروا بمعاشهم بغير الأخلاق، بل قد خابوا وخسروا وهلكوا إذا أهملوا الأخلاق والأقدار. وقد أرشدنا الله سبحانه وتعالى إلى أصل الأصول: إن الله لا يغير ما بقوم حتى يغيروا ما بأنفسهم. ولو أن أردنا أن نكون العالين في الزمان ومتطورين عزا وشرفا وقوة ونرتفع، فيجب علينا أن نرفع أخلاقنا وآدابنا أولا، ونصلح أعمالنا وخصالنا، ونترك كل خصال قبيحة سيئة. وأيها المؤمنون إخوة، ولا ينبغي لنا أن نرتكب الفواحش ما ظهر وما بطن. واعلموا أن لا نستطيع أن نحصل على هذه الأمنيات إلا إذا صلح أمراؤنا ورؤوسنا أخلاقا وأقدارا أولا، ثم يتبعهم من كان تحتهم. وأخيرا أدعو الله سبحانه وتعالى أن يوفقنا جميعا أن نصلح أخلاقنا وأعمالنا وأقدارنا وخصالنا، وأن يوفقنا لما يحبه ويرضى. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.